صباح الخير عليكم المتتبعين، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتوما مزيانين؟ ايوا خوتي جريو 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 تسمعوا، جريو اخوتي العزاز تسمعوا. ايوا جريو اخوتي تسمعوا السريعة اش قاعدة كتهدد على المباشر بالعلالي والخيط الشالي. تعالوا اخوتي العزاز، تعالوا عطيوني وديناتكم وتسمعوا شي مقاطع، خليكم حتى نهاية الفيديو. هاد السيدة هادي زعما هاد السيدة هادي ما طاحتش في العيالات القوطات. انا تنقول هكا قسما بالله اخوتي العزاز، كون طيح في العيالات القوطات اللي مقرصنهم مواتهم، يا تيخليوها كل شتي البوله تنقطها بالنقطة، تنقط بالبوله، البوله من جيت بوله تنقطها بالنقطة، فهمت اخوتي العزاز؟ ما تبطلش ليها البوله كاملة، نخليها تفزق على حوايجها كون كانت انا هذه مرتبه، فهمت اخوتي العزاز؟ المهم غادي نقول لكم تحياتي لكم يا احلى المتتبعين ديالي، نتمنى لكم تكونوا بصحة وعافيه والتيسير والرزق، واحلى يوم يكون هو هذا النهار في حياتكم ان شاء الله، تكون ايامكم كلها زينة. اللي ما دايرش لايكات يطلع لي الفيديو تاع خوتي باللايكات، الله يسهل عليكم. ديروا لي commentaire زوين، تفاعلوا معايا من خلال الكومونتيرات، الله يسهل عليكم باش هكا نعرف راسي ناخذ ونعطي، فهمت اخوتي العزاز؟ اللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة، الله يسهل عليكم. كنقول لكم اللي جديد وما عارفش الموضوع تحياتي لكم، الفيديوهات كاينين في القناة. نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير يا ربي يا كريم. وغادي نهضروا لهلي ولينا ما يضرنا حنا وليداتنا وليدات المسلمين جميعا يا ربي. المهم اخوتي العزاز غادي نهضر على المبجقه الشوير في عمتي الروندا، ها على البقه. البقه ما دارت في عائلة بوكريشه، البقه ما غيخرج بوكريشه حتى غتكون سالات معاهم وركبت فيهم الرعب. ولات اخوتي العزاز تخيلوا شنو تيكا جايبه لها داك السوارت ديال المحل وديال دارها، حقا ما حقا خايفين السوارت تمشيو ليا. دابا هي كتوجه ال message للبنات ولدها اولا البنات، شي حد غادي يسرق مثلا السوارت وغيجيو يخوروا ليها دارها، ديك الدار اللي قتلاتنا ما شاريه دار غا كارياها، قتلاتنا بهاد الدار، قتلاتنا داري داري داري. هادو عرفتوا خوتي العزاز دوك المشدقات قسما بالله لا كنعطيها لكم بالدليل، خذوها من عندي وكنقسم بالله تبقى على رقبتي. شتي ديك اللي كتكون مشتاقة الفراش، وهذيك اللي كتكون مشتاقة مسكينه الدار، وهذيك اللي كتكون دوزت العذاب والمحنه والزلط والفقر وما كتكونش لاحقة شي حاجة. نهار اخوتي تيلحقوا شي حاجة كيبقاو داري فراشي. شفت ماشي البقه منها عداد وشفتو هاد العوينة داري، خاصني ندير لداري. ها سمحوا لي حتى من شركة البوطه كتبقى تضرب في البوطه باش زعما اللي عنده الخاوي يخرج يعمر. المهم اخوتي العزاز كيبقاو داري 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 فراشي داري، واللي كيكون قلبه عامر وعايش في الفراش وعاش في الفراش وعاش في الخير، واخا كينعس على الارض ماشي مشكل، كتجي عادية. اقسم بالله اخوتي العزاز الا تجيه عادية وحق لا اله الا الله. انا الفراش ما كنبقاش نحكر بزاف الفراش، هذا توسخ هذا ما توسخش هذا طالقه في الله، فهمت اخوتي العزاز؟ حيت الفراش دوزو في دارنا عذبني، السدادر تقالين اقسم بالله الا غير صالون واحد وحق لا اله الا الله. المتتبعين ولا كذبت عليكم الله ياخذ ليا الحسنات ديالي كاملين. الا عندنا غير بيت واحد فيه 17 سداري، يعني صالون واحد فيه 17. الناس العربية كيديروا البيوت كبارين، هذا عندنا ديال الضياف وعندنا 7 في بيت واحد اخر. تبارك الله عيالات خوتي كل وحده عندها 8 6 7، فهمتوا؟ يعني حنا عشنا في واحد الخير لدرجة دابا انا دوك الفوطويات ديالي عادي ما كنهتمش في الفراش حيت قلبي شبعان وطالع ليا الزمر. بصح الانسان تيبغي شي حويجه تكون منظمة وكذا، ولكن باش يبقى كيترعد داري داري ودارنا في الاخيرة بوزبال، دارنا في الاخيرة، دارنا في الاخيرة يا ولد يا تريك ولد الحرام. دخلت عليكم بالله من فعيلكم، دخلت عليكم بالله. دابا قولوا لي هاد البقه هذه اللي ناضت دابا كتضرب وكتعطي ودايره مجهود وكتقطع السيدة بالحما، ما كتبانش لكم غير من يسرى؟ هي كيصحاب ليهم يسرى خارج واحد السيد من الحبس، هذه هي الافكار ديال البقه، غيخرج من الحبس وغيتزوج يسرى، وحيت باه الديوتي ديال با قبط مليون قبل ما قبل الشغل غتخرج من الحبس البنت غادي تتزوج بك، ضرب مليون تحت جيبو دارو، قالك تشاهد به في المحل. شوف اخوتي العزاز، شفتوا المنكر فين وصل؟ ما علينا، باع وشرا في بنتو كي البقرة، شد مليون ضربو تحت منه بالتخطيط ديال هاد الخبيثة، هاد البقه هادي اللي كتلصق في الودن، كتعطي المخططات تحرميات خشبه جهنم. المهم اخوتي العزاز، قالت دابا يسرى غادي تزوج غادي تطلق، يعني غتزوج حيت نقدت السيد من السجن وصافي، ومن وراها واخا هو راه ماشي المغتصب، هو راه كلا الحلوة. فهمت اخوتي العزاز؟ هو راه كأي واحد عادي كلا الحلوة. السيدة ما كانش عندها العقل، ممكن شافت واحد، حنا ماشي كنضحك عليها ولا، ولكن هذا المتتبعين ماشي هادشي خاصو يكون فرجه، هذا خاصو يكون العبرة باش يعرف الانسان راسو فين تيحط رجليه. راه مصيبة الى كشفك شي حد. فهمت اخوتي العزاز؟ هي كانت غير كي البقرة حتى هي ما على بالهاش، مهوره غادا ما عارفاش فين تمد هذا، والسيدة باقا صغيرة ومع المراهقة، والمراهقه كيجيب لك بالك كلشي ساهل، ماشي راه داكشي. قالت سخونيه الراس كترجع على موليها بالبروده. قالت دابا غادي نزوجوها، حقا ما حقا غادي نزوجوها وغادي تطلق والله يعاون. ولكن هي فين تصدمات؟ تصدمات اللي شافت يسرى دارت العرس ما حاشاتوش ليها، شافت يسرى لقات واحد السند اللي غتسند عليه، واخا تا هو ماشي شي سند، راه تا هو داير مجهود. فهمت اخوتي العزاز؟ حتى هي مسكينه راه باينة غير من كلامها، ولكن اخوتي العزاز المهم بقات شي احسن من شي. مشات دوزات شهر العسل، شافتها فرشات اتت دارها، السيدة خرجت تولد، قالت صافي السيدة مادام خرجت حملات اذا الا الزواج ثابت. ارون ليا شنو غادي ندير؟ ناضت دير ديك الافعال ديالها البقه الشيطانية اللي ان شاء الله يتقلبوا فيها يا ربي يا كريم. ها وجات بجلابه وتبغيتها تمشي بجلابه حيت التحرميات فيها ما تستاهلش، واخا عندها ديك البنيته مسكينه والله العظيم ما تستاهل تكون ليها ام. اللي تخدر بنتها بالمخدر باش تنعس، اللي تعطي لبنتها ال sirop د النعاس وتخليها تنعس باش هي قالت تقعد في راحتها، هذه كتكون ام. هذه حنا امهات اخوتي العزاز، اقسم بالله تبغي افضل حاجة كتبغيها لولادك اكثر من نفسك، والحاجة ما كتقدريش تذوقيها وكتعطيها لولادك، ولادك كياكلوا انت كتشوفي، واخا انت بارك فيها ونفسك فيها، الا ما كانتش في المستطاع ديالك اللي تقدري تاخدي ليك ولولادك. ها وقالت لك اسيدي دابا زنوبه راه كبرات، زنزون راه كبرات وعقلات، سيدي يلا باقي ما دركتش شي عامين اخوتي العزاز، انا ولدي الصغير كبر منها. قالت لك البنت كبرات صافي، البنت غتوظف صافي، غتوظف وغتكبر شوية وغنديروا ليها العرس. كبرات البنت وعقلات، اللي تبغي تخربوا هذه تخربوا، واللي تبغي تقادو وكتغبر لهم الاثر وقت ما بغات، وكترجع عندها وكترجع وقت ما بغات، وكتحلف وكتهدد وكتحلف. اخوتي المتتبعين قسما بالله عندي المقطع ديالها كتقول ليها والله ما تبدي نغرقك، والله ما تبدك تحطي داك الشيء، لان المصداقية عندك في البيران، المصداقية عندك في ال paquet ديال الكار، المصداقية عندك في سميتو من هذا لهذا. وانتي منين جيتي البقه؟ انتي منين جيتي؟ ها ورينا طليقك، ورينا حبابك، ورينا داركم. نتحداك تشدي لينا غدا ورا في داركم تشوفوها فراشكم. مني كتمشي وانتي مخزونه كي البقه كي الفارة، وكتخرجي تباني على عباد الله تعطيهم الزفايطه والنفايطين جالسة. ايا يسرى ان شاء الله بجهد الله غادي وربي غيوقف معاها، يسرى غيتبت حملها وغتولد وغتفرقع لك المرارة، واخا مهما درتي ومهما دمرتي بجهد الله يسرى ما يوقع ليها والو. فهمتي؟ فهمتي الشيطان على حبابك ولا ما فهمتيش؟ يسرى ما عندهم ما يطرى ليها. يسرى واحد البنت اللي ذكية تبارك الله وعندها السب القوي، تحدات كثر من هاد المشاكل، واخا لالا كانت كتكمل الله يعفو على الجميع، عفا الله. وإلا كانت كتمشي للبيران وبغيتيها تخلص، حتى انت خاصك غتخلصي، حيت ماشي انت البشر اللي ما عارفكش وداس داكشي عندك، الله اللي غيفضحك. وراه فضحك هي المشوهه، راه فضحك المشوهه. يسرى الا كانت كتمشي للبيران عفا الله وتزوجات وحملات، ها المهم راه مزوجه. وإلا كانت كتشطح راه تزوجات، ولا كانت كدير شي حاجة خايبة راه تزوجات، ولا كانت تغتصبت راه تزوجات. كيتك انت يا الشوير في الهرفه يا خالتي الروندا، يا اللي جالسة على الراجل فكه مرتو بولادو، قاعدة جالسة. اش قاعدك؟ دخلت عليك بالله، اش مقعدك؟ قاعدك الفلوس ونون الحفير، اش مقعدك؟ واش بغيتي في بوكريش؟ اش عندهم؟ النهار الاول طلع مصرفق ما عندوش حتى جوج عواد على من ينعس. ها قول انتي على قوة الله كبار، لان كلمة الحق كتقال كيتكلم عليها الحق. انتي ظالمه هاد السيدة وناضي تجبدي لها خيخها. انتي شكون يجبد خيخك؟ ها كوني متاكدة، كنوعدكم المتتبعين ما تنساوش، راه هاد القيامة هذه غيجي يوم من الايام وغتحط حقيقتها وغتعرفوها، لا اللي متبعها لا اللي معاها ولا اللي ضدها. خارجه كتفضح في السيدة، خارجه كتفضح في السيدة باش يطلقها زهير، باش ناوية تدوزي معاه ولا ايوا ما عرفناش. المهم تحياتي لكم المتتبعين. دابا الاذان، الله يسهل عليكم والله ييسر اموركم. غادي نوقف الصوت، راكم عارفين الاذان. على قوة الله اكبر. والله يدير اليسرى شي مسلك ديال الخير، والله يدير لكم ويدير لنا اللي فيها الخير، والهلا يقبض بكم ايدين، والهلا يتبع بكم حساد يا احلى متتبعين. لان الحساد النمنامين الا كانوا معاك في جنبك وكيكونوا في دارك او اللي كيكونوا قرابين ليك كيهلكوك واخا ما تكوني دايرة والو. واخا هي كتهددها زعما على اساس هي زينة المحارم، هي براسها خاصها تعاقب، لان لا شافت شيء وسكتات وقعدت كتستغل البشر حتى هي خصها عقوبه. وتحياتي من هذا المنبر هذا لدولة المغرب اللي هي دولتي، اللي هي ساكنة لي في الدم، وتحياتي للشعب المغربي كامل والقضاء ديالنا والمخزن والعسكر وكل شيء، الامن الوطني كامل. وتحياتي الله ينصر سيدنا، وتحياتي ليه والله يخليه لينا، هو ملك البلاد، هو بوانا، هو تاج راسنا. الله يجعل ربي يخلي له وليداته ويعطيه صحيحته ويخلي له معز عليه، حيت المغرب ما فيش الظلم، لابد غتبان الحقيقة. وباقا القضية ديال يسرى مع باها زينة المحارم في النقد والابرام، وان شاء الله ما غيكون والو، ودازت في الخبرة وراه ما كاين حتى شي حاجة. نتمنى ان شاء الله هادشي يسالي، وهادشي راه حشومه وعيب، راه ما كيشرفش المغرب اخوتي العزاز هادشي ديال البنت مع باها. وتا كانت طفات الموضوع وخارجه هاد القيامة، عاد خارجه هاد المبجحه، هاد القيامة، هاد المكبوته، هاد اللي عاطيه لحمها فابور، جابتو فابور، عطات لحمها فابور، وجاية قالت لك عاد هي كتلعب الدور ديال الشريفة العفيفة، هي راه جات عند بوكريشه فابور، عط الله عليها. هادشي اللي غنقولوا. مع السلامة.